إذا بسم الله الرحمن الرحيم، أهلا وسهلا ومرحبا بالطلبة SNPC S1. غادي نشتغلوا على ميكانيك دي بوان ماتيريال. دونك غادي نشوفوا ديفيرون ريفرنسيال. دونك روبير كارتيزيان. دونك روبير كارتيزيان، دونك لو كوردوني كارتيزيان dans une repère autonomie de l'axe EX, OY, OZ et de base IJK autonomie, la position de M est cours de temps est définie par le vecteur position EM. Donc EM donc غادي نشوفوا الروبير هو هذا. عندك R روبير و O origine ديال هذا الروبير X و Y و Z. c'est un l'axe autonomie. Voilà. Donc غادي نشوفوا EM secret EM. Donc EM est égal EM plus MM. C'est-à-dire غادي نديروا البروجيكسيون ديال EM و MM. Donc بروجيكسيون غتعطينا هي X de T fois I متجهة الوحيدية أو الإنيت أو الفيكتور إنيتير plus Y de T fois J plus Z T fois K. عندك X ou Y ou Z sont les coordonnées de M. Le module EM est égal racine X au carré plus Y au carré plus Z au carré. موديل هو المسافة دائما كيكون موجب. دابا غادي نشوفوا لي فيكتور بوزيسيون. لو فيكتور بوزيسيون حنا جبدناه هي EM كتساوي X اي تي فوا اي. هذه اي و جي و كا سيتان فيكتور انيتير المتجهه الوحيديه باللغه العربيه بليس Y تي جي بليس Z تي فوا كا. فوالا. دونك قلنا حنا X و Y سون لو كوردوني دي بوان ام، وقلنا ان الموديل ديال او ام هو الراسين ديال X او كاري بليس Y او كاري بليس Z او كاري. سكري. دونك غادي نشوفوا لا فيتيس دو ام بارابور ار، يعني بارابور ار يعني في هذاك المعلم او X Y Z. دونك لا فيتيس هو الديريفي ديال او ام بارابور طون بارابور ار، اللي هي لا فيتيس دو ام بارابور ار هي لا ديريفي دو اكس على دي دو تي فوا اي بليس اكس لا ديريفي ديال دي دو اي على دي دو تي بارابور ار بليس دي دو اي على دي دو تي فوا جي بليس اي فوا اكسيتيرا. دونك هادي سي تاع لا ديريفي. طبقنا هذيك القاعده ديال اف فوا جي بريم، كلشي بريم. دونك هي اف بريم فوا جي بليس اف فوا جي بريم. بويسك اي جي كا اي ان باز دو ار. علاش قلنا ان اي ان باز يعني الثوابت ديال هذاك المعلم، وبالتالي الا درنا ديريفي ديالو سي ان نول يعني كونستون ما كيتحركوش. دونك لا فيتيس كيكتب او كيتكتب دي اكس على دي دو تي اي بليس دي Y على دي دو تي جي بليس دي زد على دي دو تي فوا كا. دونك نقدروا نكتبوا حتى نقدروا نكتبوا اكس بوان اي بليس Y بوان جي بليس زد بوان كا. هذه معلومه حطوها عندكم، هادشي كنا شفناه في الباكالوريا. دونك غادي نشوفوا l'accélération de M par rapport à R. Donc l'accélération de M شنو هي؟ ما هي لا ديريفي ديال فيتيس par rapport au temps par rapport à R اللي هي لا ديريفي جمره ديال M par rapport au T au carré par rapport à R. donc l'accélération كتكتب هي دي او كاري X على دي دو T au carré I plus X plus دي دو او كاري ديال Y على دي دو T au carré فوا J الى اخره. دونك غادي نشوفوا روبير سيلندر اون كوردوني. يعني دابا الان خص بنادم يضبط الروبيرات، يضبط الروبير كارتيزيان سي سامبل يعني بروجيكسيون سي سامبل. دونك هنا غادي نشوفوا الروبير سيلندر en coordonnée cylindre le position ou la position de M par rapport ρ ou phi ou Z tel que انا غنشوفوا هادشي. هذا هو المعلم، هذه هي النقطه. دونك حنا غدينا ρ بارابور غو و في و زد. دونك هذا هو اللي غادي نخدموا عليه في السيلندر. شوفوا السيلندر كيفاش غيكون. عندنا ام فوالا ام صغيره. دونك هذا هو غو بالاحمر، هذا هو غو. دونك غناخذوا واحد لونغل هو في دو تي، وغادي نقولوا ان غو يعني هي او ام صغيره اللي هو غايون دو بولير تيلكو ان غو كنتمي لزيرو بليس لانفين. هذيك غو هذه راه كتحرك من زيرو بليس لانفين. غناخذوا في سي تان لونغل بولير. في كتلعب ما بين زيرو ودو بي يعني كدير دوره كامله. وزاد راه هو هذا هو زاد
إلا خدينا درنا الترانسلاسيون غنجيو نصيبو هنا هو الزد. دونك الفيكتور انيتير هو ك. دونك هو هذا. دونك غناخدو الروبير هو اورو وفي وكا. فوالا. دونك غادي نمشيو نشوفو لو فيكتور بوزيسيون سيكري اش كتكتب او ام. حنا في كارتيزيان شفنا ان او ام كتساوي هي اكس دو تي اي بليس ايكغيك تي جي بليس ايكغيك تي كا. دابا غادي نشوفو كيفاش غتكتب بدالات غو و زد. دونك ها هي او ام كتساوي غو اورو بليس زد فوا كا افيك ان اورو كتساوي هو متجه او ام على الموديل ديال او ام. لا فيتيس دو ام بارابور ار. La vitesse c'est la dérivée, la même chose. La dérivée EM par rapport au temps par rapport à R. Donc on va la dérivée par rapport à M par rapport soit une vecteur de l'espace vecteur E. Ou référentiel R mini de base IJK. Donc c'est la base IJK. Donc on va le vecteur ou la distance D. On va unitaire I. Voilà, la même sens. Donc هذا هو la vitesse. Donc le vecteur v de t secret هي v de t كتساوي v de t فواحد المتجه unitaire. Donc la vitesse هو v de t وهذا unitaire كيمشي معاه. Donc حنا قلنا ان modèle de vecteur de v on a vecteur unitaire que le représenté de le sens de vecteur v. هادشي اللي قلت دابا هو هذا. هذه هي لا فورميل. Dérivé du modèle par rapport au temps, la dérivée de sens par rapport au temps est R. Donc, si le vecteur I, il est fixe à R ou à R. Donc, on a la dérivée de I par rapport au temps par rapport est égale 0. Donc, la dérivée de la vitesse par rapport au temps est égale la dérivée de la vitesse par rapport au temps fois le vecteur unitaire déterminer la déviation de vecteur unitaire. Donc, remarque, quel que soit V, appartenant E, de base et JK, donc V est égal. Donc V est égal V de T, V de T plus I plus V de T J plus إلى غير ذلك. Donc غادي ناخدو كيفاش غنديرو له projection. Soit un vecteur unitaire défini par l'angle θ. انظر الشكل voir les figures. Donc غادي نشوفو الشكل. عندنا ناخدو مثلا Y X وناخذوا واحد لونغول ما بين اكس وداك المستقيم ديال اي. دونك اون بو اكري اي تيغال اي فوا اي زائد كا الى غير ذلك. دونك اي هي شناهي؟ هي اي فوا اي متجه انيتير في كوسيس تيتا اي بليس اي فوا جي سينيس الى غير ذلك. دونك عندنا اي كتساوي كوسيس تيتا اي بليس سينيس تيتا جي. هذا بروجيكسيون دو اي. دونك غنديرو لا ديريفي دو اي غتعطينا هي θ point sinus θ U plus θ point cosinus θ J. Donc غنشوفوا graphique كيفاش درنا البروجيكسيون. دونك عندنا دي دو اي ها هي درنا البروجيكسيون على اكس و اي وكذلك في درنا البروجيكسيون على اي او اكس. هي من هذا الاتجاه غتكون موان. راه هي هادي ديال موان سينس θ اي بليس كوسينس θ فوا جي. فوالا هذا هو الشكل اللي نخدمو عليه. Donc conclusion, nos rotations donc très important qui donne un plan. La dérivée d'un vecteur unitaire I définie par θ de t. Donc un vecteur de θ divisé par d de t fois v perpendiculaire يعني عمودية على A et I. دونك غادي نكتبو بهذا الشكل. دونك غادي نمشيو دابا لا فيتيس دو M بارابور R. دونك هي هادي. دونك لا فيتيس دو M بارابور R est égal دي دو M بارابور طون بارابور R. دونك هذا هو الشكل. ضروري خصو يكون الشكل. Le vecteur position secret EM est égal E1 plus MM. دونك هذه كنا جبدناها هي غو اورو بليس زد فوا كا. حنا خدامين في هذا الشكل بهذا المعنى. حنا خدامين في هذا الغد. هذا هو السيلندر عبارة عن اسطوانة. La vitesse de EM par rapport au temps par rapport à R est égale la dérivée ديال غو par rapport au temps euro plus غو fois dérivée euro par rapport au temps par rapport à R plus دي دو زد على دي دو تي فوا كا بليس زد دي دو كا.
غير هي خصنا نفهموا على القضيه ان زاد راه فيكس، دونك هذا غيكون نيل، دونك هذا ستيل نيل. دونك اشنو غادي يبقى لنا بويسك اذا حنا كنا جبدنا البروجيكسيون كنا درنا اي و في، دونك دي دو رو égale دي دو تي égale تيتا في دي دو تي او في. Donc la vitesse de m par rapport à r. Donc on a le projectif par rapport à r. La vitesse est égale de m. Le d de t est égal rho point au rho plus rho phi point au phi plus z fois k. Donc c'est la vitesse. Donc on va voir d'abord l'accélération de m par rapport à r. Donc l'accélération de m par rapport à r. On va voir l'accélération m par rapport à r est égale à la dérivée de vitesse par rapport au temps par rapport à r est égale. Et donc on va dérouler la démonstration. اذا غديري لا ديريفي دونك من الفيتاس هذاك الشيء اللي خرج لينا الفيتاس انا غادي نرجع داك الشيء اللي خرج لينا هنا انا غنشرح لكم هذا الشيء اللي خرج لينا هنا غديري لا ديريفي غديريفي رو بوين او رو بليز رو فوا في بوين او في بليز زد بوين فوا ك هذا هو اللي درناه. اذا لا ديريفي اذا عطاتنا هي رو دو بوين موان رو فوا في بوين او كاري مضروبه في اورو يعني فيكتور انيتير بليز رو phi 2 points plus z rho point phi point au phi plus z 2 points fois k. Trouver une relation entre phi au rho au phi z et x y au z. Donc on a pour écrit donc rho est égal cosinus phi i plus sinus phi j. C'est une projection leader. Donc la projection qui veut dire donc on a une projection هو ان هذا او phi اذا او في غادي بهذا الشكل لونغ اللي عنده هو في دونك غناخذوا كوسينيس في اي بليس سينيس في جي هو هذا اورو هذا من الاول اورو غادي نشوفوا او في بويسك انه عندنا اكس ايتيغال غو فوا كوسينيس في اي اكراغ هو غو فوا سينيس في اي زد لا ميم زد دونك لو موديل الى غير ذلك. دونك remarque exprimer la vitesse et l'accélération dans UIJK, on a la vitesse de m par rapport à r est égale la dérivée de em par rapport à temps par rapport à r est égale rho point au rho plus rho fois v point au phi plus z point fois k. غادي نوضحوا هذه ديال السيلندر لا فيتيس ديال السيلندر اللي جبدنا. دونك عندنا d'après la figure suivante on peut écrire donc من خلال الشكل اذا من خلال الشكل غادي نشوفوا اورو اشنو كيساوي او فوق اشنو كيساوي ك اشنو كيساوي صافو دير كوا. اذا درنا البروجيكسيون ديال اورو درنا البروجيكسيون اورو هو كوسينيس ديال في لونغول اي المنتجيه يونيتير اي بليس سينيس في فوا جي غنمشيو لا ميم او في غادي نبروجيكسيوها مع جي او ك مع جي او اي عفوا دونك عطاتنا هي موا سينيس في اي بليس كوسينيس في جي او كا لا ميم كا ما عندناش ما نديرو. دونك لا فيتيس دو ام سكري دون لا باز اي جي كا دونك لا فيتيس هو هذا. دونك لا فيتيس دو ام بارابور ار ايت ايغال غو بوين كوسينس في موان غو في بوين سينيس في فواحد الفيكتور انيتير اي بليس غو بوين في سينيس في بليس غو فوا في بوين كوسينس في فوا جي بليس زد بوين فوا كا. دونك هذا de même pour l'accélération on déduit la même chose donc rimchi. En coordonnées sphériques la position de m par rapport quoi donc غادي نشوفوا غيكون par rapport ماذا par rapport r de t و θ t و phi de t فهمتي. حنا كنا شلنا الكارتيزيان صنع انه كنا مشينا مع بارابور اي و جي كا سيلندر صنع سيدي عليك غنمشيو مع غو و طيطا و كا. دونك دابا في السفيري غنشوفوا مع ار و طيطا و في. دونك غادي نشوفوا الشكل هذا هو الشكل عندي هذه ام هذه ام صغيره دونك هذاك هي المستقيم ار بالزرق دونك هذاك اللونغول ما بين زد وهذاك المستقيم طيطا دي تي. دونك لو بوين ام et le projectile de temps normal de m sur le plan horizontal يعني عمودي عليه او اكس و y. لو موديل دو ام هو لو موديل هو ار لونغول ديال طيطا هي كتقارن مع طاو او ام دونك غناخدو في هو لونغول تا هو من اي و ام دونك هذا هو روبير سفيريك. دونك si
REM est un constant, on vérifie de V2 0 de P, كتمشي من 0 de P هذه في وكذلك وعندنا سيدي تيتا إذا غادي نقولو سوا تيتا يتقال 0 دونك عندك سيدي ان بوان تيتا يتقال 0 زد يتقال ار سوا تيتا يتقال 1 اكسيتيرا غادي تشوفو هادشي اكسيتيرا. Donc, pour qu'il le point M se crée de la sphère I seule fois. Il veut que θ كتفاري من 0 P. Ou phi كتفاري من 0 2 P. Et pour que le point de M se crée tout l'espace, il veut que Rm partenant de 0 plus l'infini. Donc, غادي نمشيو نشوفو دابا الشكل. غادي نشوفو الشكل. Donc, هذا هو السفيريك. هذه M. غناخدو واحد المستقيم R. Donc, R c'est constant. θ ما بين كتفار من زد و ام وغادي نشوفو دونك في تيكال زيرو. دونك غنمشيو مع شوف كيفاش غادي نمشي معاه بشويه بشويه. زيد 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 فوالا. شنو هي هادي سفيريك فوالا. طيطا قلنا كتفاري سيدي عليك من 0 بي وفي كتفاري من 0 دو بي و ار كتفاري من 0 بليس لانفيني. دونك سيستيم دو كوردون سفيريك هو هذا سيستيم دو كوردوني سفيريك. دونك غنشوفو لو بوزيسيون دو ام est donné par EM égale هي ار تي او ار avec ان او ار كتساوي ن هي المتجه ديال او ام بارابور او ديفيزي بار عفوا ديفيزي بار لو موديل ديال او ام. دونك لا فيتيس لا ميم شوز دو او ام على دي دو تي بارابور ار اللي هي دو ار على دي دو تي او ار بليس ار دي دو ار على دي دو تي بارابور ار. دابا المشكل الاشكال فين غادي يكون عندنا هو دي دو ار بارابور تي الى بارابور تي مثلا بارابور تي و بارابور ار. دونك عندنا الاشكال دابا غادي نشوفوا الشكل هذا هو الاول. دونك هذا هو الشكل ديال السفيريك. عندنا هذه ام دونك او ار سون تيتا. دونك هذا هو او تيتا. عندنا واحد المسار بلون ديال فيكتور انيتير او في. دونك اي فيش كيساوي هو كيساوي او ار برودوي فيكتوريال او تيتا. دونك بحال قلتي انه او في بيربونديكولير او ار بيربونديكولير او تيتا ولا ميم شوز او ار اي او تيتا. دونك هذا اذا هنا غادي نشوفوا عندنا ثلاثه المعالم او عندنا جوج المعالم. دابا خاصنا نجيبوا هذيك دي دو او ار على دي دو تي بارابور ار 1 بارابور ار 0 بارابور ار 2. دونك غادي نمشيو دابا لو فيكتور او ديريفي دان فيكتور او ار دون طون بارابور روبير غنقولوا بارابور ماذا بارابور اي جي كا مثلا ها اي جي كا. غناخدو مثلا غنقولوا ار 1 كتساوي اي في كا. غناخدو اي في نغير شويه سميتو وغادي ناخدو هذا المستقيم ديال اي فيكتور ديالو هو في وعندنا كا. دونك عندك هي ار جوج ار 0 هي اي جي كا فيكس هو هذا بالزرق وبالكحل هو هذا ار 1 هي اي في كا. وعندنا ار 2 هو هذا بالاحمر. انا غادي نجبدو لكم دابا هو هذا بالاحمر او ار او تيتا او في. Donc, on va dire projection ER par rapport IK. Donc, on va dire on remarque qu'un V que ça y est au phi. V que ça y est EV. Quel est le dérivé de ER par rapport donc il peut par rapport à un repère مثلا de R. إذا غادي نجبدو مثلا حنا دابا المشكل شكون عندنا ملي جبدنا سيدي لا فيتيس. دابا الاشكال حنا اللي وصلنا ان دي دو ار على دي دو تي بارابور ار اش كتساوي ودي دو ار على دي دو تي بارابور ار 1 اش كتساوي ودي دو ار على دي دو تي بارابور ار 2 اش كتساوي. دونك غادي نمشيو سيدي لا بارابور ار 1 لي في اي في كا فوالا. غادي نمشيو سيدي دو ار بارابور دونك بارابور ار 2 اش كتساوي كار كتساوي زيرو. كار لماذا؟ قال لك اسيدي على ار اسيدي لك راه في لاميم هذاك روبير. اذا ملي كيكون لاميم الروبير هو في نفسه في داك الروبير الاحمر اذا راه سيتان زيرو. دابا غادي نمشيو دابا بارابور ار 1 دونك ار 2 دي دو ار على دي دو تي كيتيكال زيرو. دابا غادي نمشيو نشوفوا دي دو ار على دي دو تي بارابور ار 1 شنو كيساوي. حنا خدينا واحد الشكل من روبير درنا البروجيكسيون اي في كا
وغادي ندير البروجيكسيون. وصلنا ان دي دو ار على دي دو تي كتساوي تيتا بوان او تيتا لي تيغال هي هادي، راه هي هادي درنا لي بروجيكسيون. عودنا هذا هنا، عودت هذا هنا حيت ما درناش، غيكون هذا داير بحال هكا. دونك ملي درنا البروجيكسيون وصلنا هي تيتا بوان او تيتا. شنو هي تيتا بوان او تيتا؟ هي موان سينيس، لا ماشي موان سينيس، هي كوسينيس تيتا ديال U بليس سينيس تيتا ديال في. دونك هياش هي تيتا بوان او تيتا. ديمونستراسيون، ها ديمونستراسيون كيفاش درنا، ها هي تيتا بوان كوسينيس تيتا U بليس تيتا بوان سينيس تيتا ك اللي هي تيتا كوسينيس U موان سينيس تيتا هي شنو؟ هي او تيتا. دونك ار 1 اشنو عطاتنا؟ دونك هو هذا الشكل. فوالا ها او تيتا. دونك خدينا البروجيكسيون دو البلون اي كا. دونك درنا البروجيكسيون سي سامبل اللي عطاتنا تيتا بوان او تيتا. فوالا اذا دي دو ار على دي دو تي بارابور ار ا اي تيغال تيتا بوان او تيتا، بويسك ان ار ايغال سينيس تيتا اي بليس كوسينيس تيتا كا. فوالا دونك لا ديريفي دو ار على دي دو تي بارابور ار هي تيتا بوان كوسينيس تيتا اي بليس سينيس تيتا. La dérivée de 2i على دي دو تي par rapport temps par rapport r moins θ point sin θ k fois cosine θ du q على دي دو تي par rapport r. دونك غنقولوا ان θ point cosine θ i plus sin θ في point في فيكتور v moins θ point sin θ k. دونك عطاتنا ان هي θ point او θ الى غير ذلك. اذا دابا غادي نمشيو دون لا باز اي في k او ار سكري هو هذا الشكل، بويسك انه عندنا ان اي كوسينس اي الى اخر ذلك. دابا هذا الشيء اللي درناه هو هذا. La vitesse et l'accélération de m par rapport à r coordonnées sphériques. Donc on a la vitesse de m et de t puisque m كتساوي هي r e r. Donc la vitesse de m par rapport à r هي la dérivée de r e r de t par rapport à r est égale هي d r على d t e r plus r fois d o t r على d t par rapport à r. هي هذه اللي قلت. Donc on a démontré que عندي ندير démonstration. دونك حنا صلنا ان دي او ار على دي تي بارابور ار شنو هي تيتا بوان او تي او تيتا بليس في بوان سينيس تيتا فوا او في. دونك لا فيتيس هي دي ار بوان او ار بليس ار تيتا بوان او تيتا بليس ار في بوان سينيس تيتا او في سوا لا فيتيس دو ام est égal r بوان سينيس تيتا بليس ار تيتا بوان كوسينس تيتا بحال فيكتور انيتير هي u بليس ار في سينيس تيتا في moins r point cosine θ moins r θ point sinus θ fois le vecteur unitaire k. Donc l'accélération de m par rapport à r, l'accélération il y a la dérivée de m, la dérivée de v par rapport au temps par rapport à r. Donc غادي نمشيو نشوفوا l'accélération. L'accélération de m par rapport à r, il y a la dérivée de la vitesse montre que l'accélération de m par rapport à r est égale إذا هذا هو لا فورميل هي ار دو بوان موان ار تيتا دو بوان إلى إكسيتيرا. دونك هادي خاصك يعني إن فوا غادي تشوف هاد الغولاسيون يعني خاصك تمشي دير دومونستراسيون يعني تمشي ديرها في الدار وساخ وتخدم على داكشي. دونك لا فيتيس سكري ار بوان او ار بليس ار تيتا بوان او تيتا بليس ار في بوان سينيس تيتا او في. دونك غادي نمشيو للكوردوني ديال دونك غادي نشوفو هاد العجب بولير. On a aussi des coordonnées polaires, soit une particule M mobile dans le plan OXY de repère R OXY. On a euro aussi un base autonomie. Donc, on va voir votre sheet. Il y a un polaire. Donc, EM هو في euro. بحال حيدنا دابا هكا بحال حيدنا ك. دونك عندهم l'axe. عندك Y عندك X و Y. دونك ار تيتا يعني كتكتب اكس كتساوي غو كوسينس تيتا اي ايكغيك غو سينيس تيتا اون ديفيني لي فيكتور انيتير الى غير ذلك. او في ايتيغال كوسين او غو عفوا كتساوي كوسينس تيتا اي بليس سينيس
تيتا جي تيغال الى غير ذلك. هادشي شناه، هادشي درنا ليه لا بروجيكسيون. شوف كيفاش داير هاد روبير ديال بولير، ساهل جدا. كاين لا طونسيون، هادي لا طونسيون سيال، هادي نورمال. دونك هادي المماسيه وهادي المنظميه. طو هذا كوردوني بولير. غنشوفو الطو، غناخدو مثلا مستقيم ان، غادي نشوفو ان بيربوديكولار ديال الطو. دونك او ام هي غو لا فيتيس، غنديرو ديريفي ديال او ام بارابور ار بارابور الطو بارابور ار. دونك سكري الى غير ذلك. اذا غاما كتساوي هادشي العجب اللي كاين هنا. غومارك، واحد الملاحظه، دون لو كا ار اي ان كونستون، يعني بحال عندنا سيركل، الا كان ار كونستون لا فيتيس غيكون هو هذا. دونك غيكون هو هذا غو دي تيتا على دي تي او تيتا. دونك ان او تيتا كتساوي هي طو لا ميم شوز، وعندك او غو كتساوي موان ان. دونك لاكسيليراسيون سكري، لاكسيليراسيون كتكتب موان غو تيتا دو بوان تيتا دو بوان او تي او غو موان غو تيتا دو بوان او تيتا. غادي نمشيو للمعلم فريني، غادي نمشيو للمعلم روبير دو فريني. سوا ان ريفرونسيال ار اي ان بوان ام لا بروجيكس لا تراجيكتوار سي divisé par dr. Donc on a مثلا donc c'est pour rapport à r. donc عندنا الطو ان تونجنسيال نورمال، بي هو شنو هو بي؟ هو الطو فيكتوريال ان. دونك عندنا روبير ديال فريني كيبدا كيمشي بالمتجهه ديال الطو، متجهه ان ومتجهه بي. La vitesse de 1 par rapport à r exprimée dans le repère de Freni. Voilà. Soit un repère R et un point de la trajectoire à la densité T حيث أنه هادشي كما يبان عليك، كما تشوف كيفاش كنديرو له. دونك يا سيدي زيد هادشي كنا شفناه في الباك باش تجبد مثلا دي دو اس. دونك هادشي دي دو اس هي دي دو تي فيكتور انيتا طونجنسيال. هي سيدي فيكتور دو ام هي دي دو اس على دي دو تي فوا طون. داك لاكسيليراسيون ولا ديريفي ديال ام هادي ضروريه كتكون دائما. هاد العلاقه هادي كاينه دائما، هادي دائما كاينه. دونك قلنا لاكسيليراسيون لا ديريفي ديال الموديل ديال في بارابور تي فوا طو بليس في، وديك دي دي طو على دي شنو هي غادي نشدو هاديك غنضربو دي اس ونقسمو على دي اس. شوفوا كيفاش غنديرو لها. اي بويسك انه دي اس اش كتساوي هي ار سي اللي هو شنو ار سي لو غايون دو كوربير فوا دي دو تيتا. اونفان هو هذا كنا شفناه في الباك. فوالا كنا شفناه في الباك ولا شفناش؟ يعني اش قلنا كنقولوا اس شنو هي اس كتساوي تيتا بوين ار، هادي كنا شفناها في الباك. دونك هي هادي. دونك لا فيتاس هي دي اس على تي فوا طو. دونك غادي نكتبو دي دو تيتا على تي بارابور ار كتساوي لا موديل دي في على ار سي فوا دي دو طو على دي تيتا بارابور ار اللي هي لا موديل دي في على ار سي وحل متجهه نورمال. دونك هذه هي الفورمي ديال لاكسيليراسيون اللي هي ديريفي ديال في على دي دو تي بارابور طون بارابور ار فوا طو بليس في او كاري على ار سي فوا ان. دونك هياش هاد البوت الزرقاء شنو هي؟ راه هي غاما طو وهادي غاما ان. دونك هي هادي غاما كتساوي غاما طو بليس غاما ان. لو غايون دو كوربير باش نحسبوا لو غايون كوربير هو ار سي. دونك غناخدو مثلا تريونغل، مثلا غناخدو هاد الشكل وغناخدو هاد التريونغل ام ان بي، وغادي نقولوا بانه هادي شنو هي؟ هادي غاما ان، هادي بالاحمر غاما ان، وهادي راه هي غاما طو. دونك هادي اللي دايزه منا راه هي غاما طو زائد غاما ان. غنديرو علاقه
اش غنديرو علاقه ديال كنا شفنا في الكاتريام اللي غادي نقول لكم هي علاقه ديال فيثاغورس. دونك تريونغل باش كدير الطريقيه او كاري. دونك هذه هي ار سي كتساوي لا في او كاري على راسين دو اوميغا او كاري موان دي دي في على دي تي او كاري. دونك هذه هي العلاقه. دونك غادي نمشيو نشوفو موفمون. دونك ديفينيسيون هادشي ديال ديفينيسيون مع هذا راه خاوي كيخليها على الواحد. دونك موفمون سيركيلير يعني في دو ام. خصك تجبد دو ام. شنو ام؟ هي ار. دونك هي ار فوا تيتا بوا او تيتا او في عفوا ار في بوان او في دو ميم لاكسيليراسيون لا ميم شوز. طاتنا هي ار تيتا دو بوان او في داكشي ديال ديريفي. هادشي ديال ديريفو الحساب خصك تكون عارفين نتا. دونك كوردون سيلندريك ار كتساوي ار في افيك في كتساوي اكس ام زاد كونستون. دونك عندك اكس تقال ار كوسينس في ايكغال ار سينس في زاد كوسينس تي اكسيتيرا. اكزامبل دو كالكيل دو رايون دو كوربير. موفمون سيركيلير دو رايون ار هو هذا دو ام كدير سيركيلاسيون. دونك او ام هي ار او ار كيمشي مع او ار. لا فيتيس ولا ديريفي ديال او ام هي ار تيتا بوان او تيتا. دونك عطاتنا غاما هي موان اما اكسيتيرا عطاتنا هي من درنا الحساب عطاتنا ان ار سي هي ار هي نفسها. يعني هذه في حاله الا كان سيركل. باغا ناخذ في حاله الا كان عندنا مستقيميون بغينا نحسبوا ار سي. دونك غادي نمشيو نديرو او ام فوالا اي هي اكس اي عاديا. لا ديريفي ديال او ام هي اكس بوان اي. دونك لا موديل ديال في عديتي هي اكس دو بوان غاما اكس دو بوان فوا اي اون ار سي كتساوي لنا. اذا ملي جينا نحسبو وصلنا لانفيني. دونك راه كبير عنده واحد لوغيون كبير. دونك غادي طوندر فير لانفيني غادي لانفيني. دونك غادي نشوفو اوتوغراف كيفاش خصنا نجبدو الاوتوغراف. شوف كيفاش غادي نديرو. غادي نهزو الاولى نديرو داكشي ديال الترانسلاسيون. غنهزو الثانيه لا ميم موديل لا ميم سونس لا ميم شوز يعني كيف ما هو الشيء. غنهزو هذا هو كذلك. غنهزو نقيطه كل نقطه نحطوها بلاصتها. فوالا وغادي هادي اش دو تي 1 3 الى اخر ذلك. دونك هذا هو اللي كيتسمى اوتوغراف. دونك هذا هو المسار كيفاش كيكون. دونك او اش هي في ام. رومارك لا فيكتور اكسيال طونجون اوتوغراف اون افيت غاما دو تي كتساوي لا ليميت تي كتمشي للزيرو ديال دلتا في على دلتا تي. فوالا هذه هي اوتوغراف. غاما هي هذه التمثيل ديال غاما بالاحمر. دونك كاين واحد البروبليم سون دو روبير اي بوين ماتيريال ار 0 او 0 اكس 0 y 0 فيكس دو باز اي جي كا. دونك هذا هو لا باز. دونك بحال اخر عندنا موبيل دو باز اي جي كا. دونك هذا فيكس وهذا موبيل كيتحرك. دونك هذا هو الامتحان اللي غادي يتحط في الميكانيك دي بوا. سو باز سون اوتونومي ديريكت. دونك عندك هذا هو المسار ديال ام. هذاك المسار كنسمى تراجيكتوار دو ام بارابور ار 0. وغادي نشوفو تراجيكتوار بارابور ار غولاتيف. دونك هذا تراجيكتوار دو ام بارابور ار يعني كنقولو غولاتيف. دونك هذا ابسولي وهذا غولاتيف. دونك لو موفمون دو ار بارابور ار 0 ابل موفمون دونترين. دابا موفمون ديال هاد ار بارابور بواسطه هاد ار راه هو هاد النقطه اللي كنتلاقيو اللي هي غنسميوها دونترين. شنو هي الدونتريمون؟ دونك غنشوفو كيفاش شي كيفاش كيتحرك. دونك هذا هو الشونجمون دو رونفيرونسي. اكزامبل considère le mouvement d'un vulva particule de M sur le jambe d'une roue de vol. Lorsque celui-ci roule sans glisse يعني
بحال كما كيقولوا كيتزرع. سيغ ان غوت هوريزونتال او عمودي ياك لا سيتياسيون اي شوميست سود. دونك انا غنوضح لكم هذا الاشكال دابا. بهذا الشخص هذا هو اللي غادي نمثلوه فيكس وهذا غولاتيف. دونك هذا واقف فيكس يعني ما كيتحركش وهذا غادي. دونك هذا كيفاش كيشوف هذا الغولاتيف الحركه اللي كيدير. هذا هو ار 0 الاخر ار 1 تراجيك دو 1 بارابور ار 0. هذا هو المسار اللي كيشوف السيد. دونك هذا كيشوف هذا بالنسبه لراسو كيشوف انه غادي في السيركيلاسيون يعني غادي دائري. هذا كيشوف غادي بهذا الشكل. هذا الشكل ما عرفتش شنو واش غنسميوه مي هذا هو الشكل اللي كيشوف فيه السيد. دونك ها كيفاش هذا كيشوف بالاحمر وهذا كيشوف شوف واش كيجي. دونك غنقول اكزامبل. دونك هذا هو النقطه ام. غنوضح الامور ديال ار. شوف كيفاش غادي تدور هاد دونك دور المسار. دونك هذا هي الشكل كما هو شتيه. دونك ار 0 كيشوف هاد القضيه كيشوف كاين دوران وكاين واحد اللعيب وهذا اللي كيشوف نفسه كيشوف انه غادي في سيركل يعني كيدور شي. شوف النقطه ديال ام. شو هذا هو كيفاش كيشوف شي كيشوف هاد اللقطه هادي زيد فوالا. دونك هذا هو تراجيكتوار غولاتيف اي ابسولي. دونك هذا هو اللي خاصنا نفهمو فيكس وموبيل. دونك فيكس كنسمو ابسولي والاخر شوف كيفاش غادي يدير الحركه. دونك شوف دونك انتبه مزيان شي الحركه كيفاش دايره. دونك غيبقى طالع غيزيد. هذا بالنسبه لار 0 كيشوف. بالنسبه لهذا راسو كيشوف انه غادي داير شتي غادي عادي سيركيلاسيون. موفمون ابسولي دو point M, le mouvement de particule M par rapport à R0 يابيل mouvement absolu. شنو هو absolu؟ غنحسبو عادي لا فيتيس M par rapport à R0 غادي نحسبو par rapport à R0 نجبدو M par rapport à R0 كما جبدنا نقول X E كذا إلى آخره. هي هذه X 0 فوا E إلى نديرو ليه لا ديريفي ديالها. دونك هذا هو لا فيتيس كتسمى لا فيتيس absolu يعني ديال روبير فيكس. دونك غنمشيو لاكسيليراسيون absolu كذلك هي لا ديريفي ديال داكشي اللي خرجنا في الفيتيس ديريفي جوج مرات ديال او ام. دونك هذه هي غاما. غنمشي نشوفو دابا غولاتيف اللي كيتحرك. دونك لو موفمون بارتيكول ان بارابور ار ابل موفمون غولاتيف كيتسمى غولاتيف. لا فيتيس غولاتيف سكري لا فيتيس غولاتيف غادي نجبدو اللي هو لا فيتيس دو ان بارابور ار اللي هو لا ديريفي دو ام على بارابور طون بارابور ار ايكال في ار سي ام ان اكس دو تي اي بليز ايكغيك جي اكسيتيرا. الوغ لا ديريفي سي سامبل غنديرو لا ديريفي ديال لا فيتاس هو لاكسيليراسيون عطنا هاد الفورميل الى اخر ذلك. دابا غادي نمشي نشوفو لو موفمون دو انترينمون. دونك هادي لونترينمون اللي هي في او نسميوه في او يعني دو ار بارابور ار 0 ديفيني بار لو كونسينس دو لا فيتاس دو بوين فيكس دو ار بارابور ار 0 سوا. اذا غنشوفو هادشي. دونك غنسميو لو فيكتور روتاسيون دو ار بارابور ار 0 سوا هي كتسمى اوميغا ار بارابور ار. ومارك غنشوفو واحد الملاحظه ان ار يعني روتاسيون بارابور ار 0 اي موان دو فيكتور دو اي جي كا change de sens par rapport ار 0 اكزامبل دي ان روتاسيون دو ار بارابور ار اوتر دو او زد. دونك هاد الزرق هو هادي هي اوميغا. دونك اوميغا هي هادي اوميغا كيكون هذا فيكس وهادو كيتحركوا. دابا اكس و واي كيدوروا وهذا كيبقى فيه. دونك ايميغا اش كتساوي هذاك اللونغل لا ديريفي ديال هذاك اللونغل فوا هذاك فوا الكا ديال هاد الزين. دونك هي هادي اللونغل هو هذا. دونك اوميغا كتساوي دي تيتا على دي تي فوا كا. شتي ها كيفاش شتي كيفاش كيدور. دونك راه فيكس ولكن اكس و واي كيتحرك شتي. فوالا هادي هي اوميغا كتساوي تيتا بوان فوا كا. شتي كا كيبقى لا ميم كا ولكن شكون هادي هنا اوميغا شحال كتساوي. هنا كتساوي زيرو باسكو ما كيتحركش باسكو ما كيتغيرش اكس و واي كيبقاو كلشي فيكس. اذا اوميغا كتساوي زيرو. دونك كا زيرو كتساوي جي كي زيرو اي صافي كوا صافي دير ان اوميغا تساوي زيرو.
دونك غادي نشوفو فيكتوريال بارباديكال اوبكري هادشي كنا شناه. شي ديمونستراسيون اللي في الامتحان خصكم تشدوها هادو. لا فيتيس دو E0M دو تي بارابور ار اللي هي دو شنو هي E0M؟ هي E0M بلس EM. دونك شنو هما هادو؟ هي فيتاس ابسولي ديال ام كتساوي لا فيتاس ابسولي ديال او اوريجين ديال الاخر بليس دو ام بارابور تي بارابور ار زيرو. دونك هذا ها هي العلاقه هي اللي خصكم تشدوا. هي في او كتساوي هي في زيرو او في او او في او ام كتساوي هي في ابسولي ديال ام بليس اوميغا ديال ا بارابور فيكتوريال او ام. Conclusion. Donc la vitesse absolue s'écrit, la vitesse relative s'écrit. Donc هذا هو الفورميل اللي خصو يشدو. هذا هو الامتحان يعني تشدها هذه اوميغا كذلك ندير ديريفي ديال في ولا غادي مثلا هذا الشيء اللي درنا هي غنشوفو كونكليزيون ديالها. شنو هي هذه؟ راه هي دي دو ام ديال تيقردو الار بليس اوميغا ديال ار زيرو فيكتوريال او ام. دونك سيكري في ار الى اخره. دونك هذا هو لا فيتيس دونطريمون. هي اوميغا مثلا اكزامبل غنشوفو هاد الشيء اوميغا. دونك غنديرو حتى هي كونكليزيون. هذا هما الفورميل دار الغومارك. سي فيني. دونك انتهى الدرس. ماشي انتهى الدرس بالكامل، انتهى الشابتر ديال شونجمون دو ريفيرونسيال. وبالتالي كنقول لكم شكرا والى اللقاء الى الحلقه المقبله ان شاء الله، والى اللقاء.